عليكم، مرحبا بكم في مطبخ هبه لولو. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الفقاس كيجي زوين واقتصادي وما كيحتاج بزاف ديال المقادير. كما كتشوفوا معايا كنحتاجو فيه 4 ديال البيضات، الزنجلان 5 ديال المعالق كبار ديال الزنجلان اللي فايت لينا شويه حمرناه، وكاس ديال الزيت، وكاس ديال سنيده، والنافع 2 معالق كبار ديال النافع، 2 خمارات حمرين 14 غرام، خماره بيضاء، ونص كاس العنبه ديال ماء الزهر، والدقيق الفرص. داك دقيق الفرص مزيان. هو كتشوفوا معايا انا دايره كيلو، ولكن غنشوف على حساب الخليط يقدر يشت ليا شويه. صافي غنبداو نحطو في المقادير. غنديرو البيض ديالنا، غنديرو كاس ديال سنيده، غنديرو كاس ديال الزيت، غادي نديرو الزنجلان، غادي نديرو النافع، غندير هاد الخماره الزا، غنديرو الماء الزهر ديالنا. انا تنخلص العناصر كلهم مزيان. بسم الله. صافي غنديرو العناصر ديالنا مزيان. غنبقاو نخدموه مزيان حتى ما يبقاش البيض معزول بوحدو، خصو يتشاجن مزيان مع هاد المقادير باش يعطينا واحد الخليط متجانس. غنبقى نخدمو مزيان على هاد الطريقه هادشي. كنحاول نجمعو تاني كما تشوفوا معايا. كنحصلوا على هاد الخليط هذا، تيولي على هاد الشكل هذا، تيولي كله منسجم مع بعضه. ودابا غنبدا نزيد الدقيق ديالنا بشويه بشويه. الخمارات انا كنخليهم من الاخرين حتى تجمع العجينه شويه حسب ما نتلقى. وغندير دوك 2 خمارات حمرين. حيت الا خدمت دوك المقادير بوحدهم من الاول مزيان، هما اللي كيخليو الفقاس يكون مهوي، كيجينا مشقق، تيجي زوين. ماشي كيجي مشقق، ولكن كيجي مثقب، كيجي مهوي. دابا غندير الخمارات ديالي، غنبدا نزيد غير بشويه حيت العجينه ديال الفقاس ما خصهاش تكون قاصحه بزاف، وما خصهاش تكون جاريه، خصها تكون في القياس. كنجمعو الجوانب باش
ملي جمعنا العجينه، ملي نحاولوا نجمعهم ما يجيش بدوك الكركيبات تيخسروا لنا العجينه. كيف ما كتشوفوا معنا العجينه ديال الفقاس ديالنا راه جمعناها تولي على هذا الشكل هذا. وغادي دابا نحاول نخرجها من كويرات. انا كندير كويرات صغار، وكل واحد اللي تيبي يجي كويرات كبار يقدر يخرج من هذه العجينه هي 3 الكويرات. انا نقدر نخرج حتى ل 6. غندير هذا القياس هذا. خرجت ليا 5 ديال الكويرات صافي. دابا غنبدا نحاول نكورهم، ولكن تكون الكويره بنفس الحجم. غنبقى بشويه بشويه كنوسع. لهاد القياس هذا كما كتشوفوا معايا جا متوازن صافي. الطاوه ديالي غنبدا نكور هاد التكويره الثانيه. نحاول نجمع العجينه مزيان باش ما تشققش ليا صافي. دابا غنبدا ندير نفس الشكل، غنبقى نسرح فيها ولكن بيديا كاملين باش ما تجينيش بلاصه غليظه وبلاصه ظريفه. صافي على هذا الشكل. واللي ما عندوش الورق ديال الطبخ يمكن ليه يدهن الطاوه بشويه ديال الزيت، شويه ما يكثرهاش، ويديرها في الطاوه باش ما تلصقليكش الفقاس. اذا فات تلصق تيكون عليك صعيب ملي كتبغي تهزيه يقدر يتهرس فيه. غنبدا نجمع هادي ونحاول نبعدهم على بعضياتهم بشويه، حيت عرفتوا الفقاس الا دخل الفران تيتنفخ وتيتزاد الحجم ديالو. كيف ما كتشوفوا معايا ها الفقاس ديالنا راه كملناه في هاد الكويرات تيجيو على هاد الشكل هذا. دابا شديت عود ديال اللي كيغدو، نحاولوا نتقبوا 3 تقيبات، وحده هنا وحده هنا وحده هنا باش ما يتفرقعش. دابا بعد ما شديت صفر ديال البيضه خلطته مع نيسكافي كيف ما كتشوفوا معايا، وزدت فيه شويه ديال ماء الزهر، خلطناهم مزيان. ودابا غنبدا ندهن الفقاس ديالي، وكندهن حتى الجوانب باش تجي ديك اللون المذهب يبان في الفقاس كامل. غنبقاو على هذا الشكل هذا كندهنوا هاد الكويرات اللي بسطناهم ديال الفقاس على جميع الجوانب باش ديك التحميره تجي مزيانه صافي. غننتقلوا للثالثه. كما كتشوفوا معايا كملنا الفقاس ديالنا بالدهن ديال صفر البيض ونيسكافي. ودابا غناخذوا الفرشيط وغنبدا نميلها هكا على هذا الشكل هذا، وما ندخلش الفرشيط باش ما يتقبش لينا الفقاس، وتنعاود نجيبها على هذا الشكل هذا شكل مخالف، كيعطي واحد المنظر زوين. وغير بشويه غنجيبو من الجوانب وتندوزو هاد الخطاب جوا من هنا. تنكملوا على هاد الطريقه. ما تحاولوش تدخلوا الفرشيط على العجينه، راه يمكن لها تخسر لكم.
كيف ما تشوف معايا كملنا التخطيط ديالنا على العجينه ديال الفقاس ديالنا. دابا غندخلوها للفران اللي غادي يكون من ما مسخنينش، غيكون بارد. ومنين غادي ندخلو للفران غادي نديروها فيها مهيله. ونزيدكم واحد معلومه اخرى، خصكم تخليو الباب ديال الفران شويه يدخل ليه شويه الهواء باش ما يتفرقعلناش الفقاس وسط الفران، حيت الا فات تفرقع علينا نتوما عارفين مزيان غادي يصعب عندنا التقطيع ديالو، قدر ما يسلقش لينا. دابا غنخليكم بعد غادي نرجع لكم بعد ما غادي يصيب لينا الفقاس ديالنا نص طيبه. كيف ما كتشوفوا معايا العجينه ديال الفقاس ديالنا هي راه طابت نص طيبه، كتجي على هذا الشكل هذا. انا ملي خرجتها من الفران كي قلت لكم دخلت على الفران بارد ونقصت عليها بوطه وحليت على الباب ديال الفران باش ما تفرقعش. كيف ما كتشوفوا معايا راه ما تفرقعاتش باش يجي التقطيع مقاد. ودرت عليها ملي خرجتها من الفران درت عليها اما بغيت تلويه في السلوفان لويه، بغيتي ديري شي فوطه وتعصريها مزيان وديرها من الفوق باش شويه يوقف. دابا غندوزو للتقطيع. في التقطيع ضروري كنحتاجو الموس يكون كبير ويكون ماضي باش ما يخسرناش التقطيع ديالنا. غنشدو هاد الخبيزه ديال الفقاس وغنقسموها هكا مايله على هاد الشكل هذا. ودابا غنبداو بالتقطيع. والتقطيع ديالنا انا كنحاول ديما الفقاس نبيه رقيق ما يكونش خليط بزاف. غنمشيو لهاد الطريقه هادي. كيف ما كتشوف معايا دابا هاد النص اللي قطعنا، كما كتشوفوا الفقاس كيجي مهوي وتيجي منكه وتيجي زوين. هو القياس ديالو ما رقيق ما غليظ في القياس. دابا غنبقى غندوز النص الثاني غنبقى على هذا الشكل هذا حتى وكنكمل الفقاس ديالي كامل. ومن بعد ديك الساعه ندوز للتستاف في الطاوه. كيف ما كتشوفوا معايا البنات احنا كملنا الفقاس ديالنا في التقطاع ودخلنا للفران باش يعاود يتحمر. قطعناه ولا على هذا الشكل هذا كيجي زوين مهوي وتيجي اللون ديالو محمر. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يعاونكم.